رونالدينيو عبقرية كرة القدم. يعد رونالدينيو واحدا من أبرز اللاعبين في تاريخ كرة القدم، فهو يجمع بين المهارة الفنية الرائعة والقدرة على أحداث التأثير في المباريات بطريقة لا تضاهى. ولد رونالدينيو في 21 من مارس 1980 في بورتو أليغري، البرازيل، وسرعان ما برز بمهاراته الاستثنائية في مجال كرة القدم. تالق رونالدينيو في عدة أندية على مدار مسيرته الاحترافية، لكن الأبرز منها كانت فترته مع برشلونة الإسباني. خلال فترته في برشلونة من عام 2003 إلى 2008 قاد رونالدينيو الفريق لتحقيق العديد من الألقاب، بما في ذلك دوري أبطال أوروبا والدوري الإسباني، وحصد العديد من الجوائز الفردية مثل الكرة الذهبية. تتميز لعب رونالدينيو بالإبداع والتفوق التقني، حيث كان يتحكم في الكرة ببراعة فائقة ويخترق دفاعات الفرق بسهولة، مما جعله لاعبا لا يمكن التنبؤ بتحركاته. كما كان يتميز بتسديداته القوية والدقيقة من مسافات بعيدة، وقدرته على تقديم التمريرات الحاسمة لزملائه في الفريق. بالإضافة إلى مسيرته الناجحة مع الأندية، شهدت مسيرة رونالدينيو أيضا إسهاماته الكبيرة في المنتخب البرازيلي، حيث شارك في عدد بطولات كأس العالم وساهم في تتويج منتخب بلاده بلقب كأس العالم عام 2002. على الرغم من اعتزاله اللاعبين المحترفين في عام 2018، إلا أن مسير رونالدينيو لا تزال تلهم الجماهير وتبقى محط إعجاب العديد من عشاق كرة القدم حول العالم. أن إرثه الكبير في عالم كرة القدم سيظل حياً للأجيال القادمة، وسيظل رونالدينيو علامة فارقة في تاريخ هذه الرياضة الشعبية.